شنو من اسبوع دامي ماكو شي لعبات. طق لنا لايك ومتابعة، ورقة وقلم وتعال خل اونسك. ونبديها بلعبات اليوم بكأس الاتحاد الانجليزي، الربع النهائي، مانشستر سيتي راح يواجه ليفربول على ملعب الاتحاد الساعة ب2:45، واللي جوارديولا مطالب يفوز بيها لان مصيره على المحك. تخلص من هاللعبة بوجهك تروح تشوف لعبة ريال مدريد ضد مايوركا ب5:15. عبالك خلصنا؟ لا حبيبي، تاخذ لك استراحة وتاكل لك شيء، راح تصير الساعة ب10، تروح تشوف القمة مال يوم السبت بين برشلونة واتلتيكو مدريد بالدوري. تجي على ثاني يوم الاحد وتروح تشوف لعبة انتر ميلان ضد روما بالدوري الايطالي الساعة 9:45. وبنفس التوقيت بالدوري الفرنسي موناكو ضد مارسيليا. يوم الاثنين تروح على الدوري الايطالي لان اللعبة ما تتفوت، ال big ميلان ضد نابولي ب9:45. والثلاثاء، اويلي على الثلاثاء، دوري ابطال اوروبا بين الريال والبايرن الساعة ب10، وبنفس التوقيت سبورتينج ضد ارسنال، بس انا انصحك تشوف لعبة الريال والبايرن. ونختمها يوم الاربعاء بلعبتين نهائيات يا ابويا، باريس ضد ليفربول، وتتكرر مواجهة الدوري بين برشلونة واتلتيكو مدريد، بس هالمرة بذهاب دوري الابطال. خلينا نشوف هالمرة اراوخو شلون راح يبعرها. بالنهاية ادعمنا بلايك ومتابعة حتى لا تفوتك تغطية اللعبات.